تحية طيبة للجميع. نمر إلى التمرين 10 الصفحة 64 لنحل المعادلات التالية. عندنا إكس ناقص جوج عامل إكس زائد 4 زائد إكس ناقص جوج عامل 3 إكس زائد 1 تساوي صفر. إذا هنا عندنا جداء زائد جداء. إذا شنو غادي نديرو بلا ما تمشي تنشر؟ إلا نشرتي غتطيح فشي حاجة اللي هي أكثر تعقيدا. إلا لاحظتي مزيان ما بين هذا الحد هذا وهذا الحد هذا كاينه إكس ناقص جوج وكاينه إكس ناقص جوج. إذا شنو غادي نديرو؟ غادي نعملو بإكس ناقص جوج. إذا إكس ناقص جوج نعملو بها، بقات لي هنايا إكس زائد 4 زائد هي هادي، وهنا في هاد الجهة 3 إكس ناقص 1 تساوي صفر. غادي نحسبو ما بداخل المعقوفتين. إكس ناقص جوج، هنايا عندي إكس زائد 4 غنحيد الأقواس، مسبوق بزائد ما كيوقع والو، مسبوق بزائد ما غادي يوقع والو، زائد 3 إكس ناقص 1 تساوي صفر. أي إكس ناقص جوج، دابا هنا نقدرو نرجعوهم أقواس. إذا إكس زائد 3 إكس هي 4 إكس، 1 ناقص أو 4 ناقص 1 هي 2 أو 3 تساوي صفر. إذا عندي جداء يساوي صفر. شنو كيعني؟ كيعني يا إما هذا يساوي صفر أو هذا يساوي صفر. إذا إكس ناقص جوج تساوي صفر، أو 4 إكس زائد 3 تساوي صفر. يعني أن إكس تساوي جوج، يعني هاد ناقص جوج نرجعوها للطرف الآخر، إكس تساوي جوج. غنحل هنا هاد المعادلة، 4 إكس تساوي زائد 3 رجعها لهنا تولي ناقص 3. إذا إكس تساوي ناقص 3 على 4. إذا للمعادلة كما كتلاحظوا حلين هما 2 و ناقص 3 على 4. نمشيو للمعادلة الموالية. عندنا إكس زائد 3 عامل إكس زائد 1 هنايا تساوي 2 عامل إكس زائد 3 عامل إكس ناقص 5. إلا لاحظتو هنايا كاين اللي غادي يمشي غادي يختزل إكس زائد 3 مع الطرف مع هادي اللي هنا. ما معنى الاختزال؟ هو أنه كيعني كنقسمو الطرفين على إكس زائد 3، ولكن انتبه إلا كان إكس يساوي ناقص 3 فهذا يعني بلي أن ناقص 3 زائد 3 صفر، وفاش كتقسم على صفر فهذا لا يمكن. إذا ما يمكنش نقسمو الطرفين على إكس زائد 3 باش نختزلو، لا، حيت إلا كان إكس يساوي ناقص 3 كتكون كتقسم على صفر وهذا لا يمكن. شنو غادي ندير؟ غادي نرجع الطرف الجهة الأخرى وغندير يساوي صفر. إذا عندك إكس زائد 3 عامل إكس زائد 1 ناقص هادشي كامل جوج عامل إكس زائد 3 عامل إكس ناقص 5 تساوي صفر. دابا شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ عامل مشترك هو إكس زائد 3. إذا إكس زائد 3 عامل بقاني هنا داخل إكس زائد 1 ناقص جوج عامل هنايا بقات لي إكس ناقص 5. إذا عملت ب إكس زائد 3 إكس زائد 3 تساوي صفر. إذا هنا إكس زائد 3 غنحيد الأقواس، عندها إكس زائد 1 ناقص هنايا غادي ننشر ناقص جوج في إكس هي ناقص جوج إكس، ناقص جوج في ناقص 5 هي زائد 10 تساوي صفر. أي هنا إكس زائد 3 عامل، دابا غنحسب إكس ناقص جوج إكس هي ناقص إكس، 1 زائد 10 هي 11. إذا هذا كيعني بلي أن يا إما إكس زائد 3 تساوي صفر، أو لا ناقص إكس زائد 11 يساوي صفر. إذا كيعني بلي يا إكس يساوي ناقص 3 أو إكس يساوي ناقص 11. إذا لاحظتو هنايا واخا باش نبسطو ناقص 11 رجعها لهيه، ها هي ناقص إكس يساوي ناقص 11. إذا بقات لي إكس هنا يساوي ناقص 3 أو إكس يساوي 11. إذا للمعادلة حلين هما ناقص 3 و 11. إذا لاحظتو هنايا إلا درنا ناقص 3 تساوي صفر، وبالتالي ميمكنش نختزلو، يعني ميمكنش نقسمو على صفر. معادلة رقم 3 عندك هنا
إكس ناقص 5 عامل 2 إكس زائد 1 زائد إكس ناقص 5 عامل إكس ناقص إكس زائد 5 تساوي 0. إذا هنا كما كتلاحظوا كاين عامل مشترك هو هذا غنعملو به. إذا مباشرة إكس ناقص 5 عامل وكنفتح المعقوفة بقالي هاد 2 إكس زائد 1 زائد ناقص إكس زائد 5 تساوي 0. إذا المرحلة المولية شنو غندير؟ غنحسب هنا ما بداخل المعقوفتين. إكس ناقص 5 عندك جوج إكس زائد 1 نحيد الأقواس مسبوقة بزائد، كذلك ناقص إكس زائد 5 حيد الأقواس مسبوقة بزائد تساوي 0. أي إكس ناقص 5 عامل. دابا غندير الأقواس وغنحسب هادي. جوج إكس ناقص إكس هي إكس، 1 زائد 5 هي 6 تساوي 0. يعني هذا كاين يا إما إكس ناقص 5 تساوي 0 أو إكس زائد 6 تساوي 0. يعني يا إما إكس يساوي 5 أو إكس يساوي ناقص 6. إذن للمعادلة حلين هما 5 و ناقص 6. دابا غادي نمشيو للمعادلة الموالية. عندنا 2 إكس زائد 3 ناقص 2 إكس زائد 3 عامل 5 إكس ناقص 4 تساوي 0. إذن لاحظتوا هنايا راه أس 2 بمعنى بحال عندنا 2 إكس زائد 3 حنا غنبسطوها عامل 2 إكس زائد 3. إذن هذه هي 2 إكس زائد 3 لكل أس 2. هنا في الطرف عندنا 2 إكس زائد 3 عامل 5 إكس ناقص 4 تساوي 0. أي إذا لاحظتوا هنا كاين عامل مشترك هو 2 إكس زائد 3. 2 إكس زائد 3 عامل بقات لي هنا واحد 2 إكس زائد 3. ندير هنا المعقوفات 2 إكس زائد 3 ها هي هذه اللي بقات هنا، وهنا بقات لي غير 5 إكس ناقص 4 تساوي 0. إذا 2 إكس زائد 3 خليها. دابا غنحسب ما بداخل المعقوفتين، نحيد الأقواس. 2 إكس زائد 3 مسبوق بزائد غنحيد الأقواس، هنا مسبوق بناقص غنغير الإشارات اللي كاينين لداخل. ناقص 5 إكس زائد 4 تساوي 0. إذا عندنا 2 إكس زائد 3 2 إكس ناقص 5 إكس هي ناقص 3 إكس، و 3 زائد 4 هي 7 تساوي 0. إذا هذا كيعني يا إما 2 إكس زائد 3 تساوي 0 أو ناقص 3 إكس زائد 7 تساوي 0. إذا يا إما 2 إكس، إذا هنا غنحلو هاد المعادلة تساوي ناقص 3، يعني إكس تساوي ناقص 3 على جوج. ها واحد الحل خرجناه، بقى الحل الثاني ناقص 3 إكس تساوي ناقص 7، و إكس تساوي ناقص 7 على ناقص 3 تساوي 7 على 3. إذا نحنا هنا للمعادلة حلين. للمعادلة حلين هما ناقص 3 على جوج و 7 على 3. ناقص 3 على جوج و 7 على 3 ناقص 3 على جوج و 7 على 3. دابا غادي نمشي للمعادلة رقم 5. عندي هنا كذلك 4 إكس ناقص 7 عامل ناقص إكس زائد 3 ناقص إكس زائد 3 لكل أس يساوي 0. إذا كاين واحد العامل مشترك هو هذا ناقص إكس زائد 3، غادي نعملو به ناقص إكس زائد 3. غادي يبقى لي هنا غير 4 إكس ناقص 7 بين قوسين، هنا ناقص. إلا لاحظتو هنا راه كاين أس 2، واحد عملنا به وواحد غيبقى ناقص إكس زائد 3 تساوي 0. ناقص إكس زائد 3. دابا غادي نحسب، عندك هذا مسبوق بزائد حيد عليا القوس، 4 إكس ناقص 7 هنا مسبوق بالناقص، يعني هاد ناقص إكس غتولي زائد إكس زائد 3 تولي ناقص 3 تساوي 0. إذا ناقص إكس زائد 3 عامل، دابا غنحسب 4 إكس زائد إكس هي 5 إكس ناقص 7 ناقص 3 هي ناقص 10 تساوي 0. هذا كيعني بإما ناقص إكس زائد 3
تساوي صفر، أو 5x ناقص 10 تساوي صفر. كيعني بلي أن x ناقص x تساوي ناقص 3، أو 5x هنا تساوي 10. يعني نحلو معادلة بمعادلة باش منخطاوش. يعني هنا كيعني x يساوي 3، ها واحد الحل، وهنا x يساوي 10 على 5 يعني يساوي 2. إذن المعادلة حلين هما 3 و 2. نمشيو للمعادلة الأخيرة. إذا نتأكدو هنايا 3 و 2. المعادلة الأخيرة أن هنايا إكس جذر 3 ناقص 1 يساوي إكس جذر 3 ناقص 1 عامل إكس ناقص جذر 3. إذا كما كتلاحظوا هنا كاين عامل مشترك هو إكس جذر 3، ولكن هنا كاين بيناتهم تساوي. إذا شنو غندير؟ نرجع هادي للطرف الآخر وندير يساوي صفر. إذا عندك إكس جذر 3 ناقص 1 الكل أس 2 ناقص إكس جذر 3 ناقص 1 عامل إكس ناقص جذر 3 يساوي صفر. إذن هادي درت لها رجعتها للطرف الآخر، كاين هنا زائد ونرجعتها ناقص. دابا شنو غندير؟ غنعمل بإكس جذر 3 ناقص 1. هنايا راه كاين أس 2 غيبقى لي 1، إكس جذر 3 ناقص 1 ناقص هنا عملت بواحد غيبقى لي إكس ناقص جذر 3 يساوي صفر. ومنه إذا عندنا إكس جذر 3 عفوا ناقص 1. دابا غادي نحسب هذا مسبوق بزائد حيد القوس إكس جذر 3 ناقص 1. هنا مسبوق بناقص غادي نغير الإشارات، ناقص إكس زائد جذر 3 يساوي صفر. دابا غادي نحسب هذه هي إكس جذر 3 ناقص 1، هنا إكس جذر 3 ناقص إكس، يعني عندك هنايا إكس جذر 3 ناقص إكس، وعندك هنايا ناقص 1 زائد جذر 3 تساوي صفر. غنحاولو نبسطو هذه اللي هنا لداخل، إكس جذر 3 ناقص 1. هذه هنا غنعملو بإكس ياك، هي غتبقى إكس عامل جذر 3 ناقص 1. وهنا شنو غنديرو؟ هنا عندك جذر 3 1 ناقص جذر 3، يعني هي جذر 3 ناقص 1. هي نقدرو نديرو جذر 3 ناقص 1 تساوي صفر. صافي. دابا هنا شنو غدير؟ تحل هاد المعادلة هادي. عندك هي كيعني إكس جذر 3 ناقص 1 يساوي صفر، أو لا هذا يساوي صفر، يعني إكس عامل جذر 3 ناقص 1 زائد جذر 3 ناقص 1 يساوي صفر. يعني إكس جذر 3 تساوي هاد ناقص 1 رجعنا تولي زائد 1. إكس جذر 3 يعني أن إكس شحال كتساوي 1 غادي نقسمو على داكشي اللي مع جذر مع إكس، يعني جذر 3. لقينا واحد الحل هو 1 على جذر 3. يعني هنا بغينا نبسطوه هو جذر 3 على 3. شنو درنا؟ ضربنا هنا في جذر 3 وهنا في جذر 3. جذر 3 في جذر 3 هي 3. احنا بسطنا الى ابسط ما يكون. دابا شنو غادي ندير هنا؟ عندك اكس عامل جذر 3 ناقص 1 خليها هنايا، وهذه غنرجعها للطرف الاخر. هي شحال؟ هي بحال غنهزها كامله. عندك شنو غتولي؟ جذر 3 كاينه زائده تولي ناقص، هنا تولي 1. إذا هنا إكس عامل جذر 3 ناقص 1. شنو غادي ندير باش نحيد هذاك اللي مع إكس؟ غادي نقسم الطرف الآخر على داكشي اللي مع إكس. وبالمناسبة هذه شنو كتساوي؟ هذه هي ناقص شناهي؟ ناقص جذر 3 ناقص 1. يعني شنو عملنا هنا؟ عملنا بالناقص، بحال عندنا هذه اللي هنايا هكا، هنا راها موجبة ياك، إلا درتيها بين قوسين موجبة، هزيناها وحطيناها هنايا ودرنا لها الناقص، لأن فاش كتكون في واحد الطرف وكترجعها للطرف الآخر كتعطيك الناقص. مفهوم؟ إذن عندي هنا هذه تساوي ناقص جذر 3 ناقص 1 هي هذه، يعني هذه رجعنا للطرف الآخر ونقسموها على هذه على جذر 3 ناقص 1.
إذا كما كتلاحظوا هنا جذر 3 ناقص 1 جذر 3 ناقص 1 يعني 1 تبقى لي هنا ناقص 1. إذا للمعادلة حلين هما جذر 3 وناقص 1. هنا باش ما تلفوش يعني بحال هذه رجعنا للطرف الآخر، أولا إلا بغيتي تحيد الأقواس كدير ناقص زائد ومن بعد كتعمل بالناقص. آخر معادلة هي هذه. شكرا، إلى التمرين الموالي.